السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ بالسيمفوني 4. في الجزء السابق كنا شفنا يعني كيفاش زدنا لا رولاسيون. قلنا في هذا الجزء هذا غادي نزيدو لا طابل، فخصنا بعدا نكريو الميغراسيون باش نزيدو لا طابل. فراه ديجا كنا درنا الميغراسيون، فغنكريو واحد الميغراسيون بعدا جديدة باش نزيدو لا طابل، يعني باش نزيدو ماشي لا طابل وانما نزيد باش نزيدو بعدا لا طابل يوزر، لا طابل يوزر ومعاها فكنا بعدا نزيدو لا طابل يوزر عاد نزيدو لي رولاسيون. فانا درت المهم كلشي، فغادي يعطيني ميغراسيون فيها جوج ديال شنو عطاني هنايا annotation ها one to many declared on property فكاين شي error does not have a property named inversed by. فين كاينه هادشي خليك اسيدي كاين شي ايرور، فدابا غادي يجمع لنا كلشي في ضربه واحده. داكشي دابا انا نسيت، كان خصني نزيد بعدا اليوزر بوحدو عاد ندير لا رولاسيون، فدابا غادي يجمع لنا كلشي في دقة واحده. فمعليش المهم نشوفو شنو هي الايرور كاينه في الاون بروبرتي يوزر بوست does not have inversed by. فهنايا هي inversed by، فين راني انا في اليوزر inversed by post، راني غلط هنايا inversed by post فجربت تعطل يا اخي، وهنايا inversed by user الله يعفو علينا فقلتهم يانا. فداك الشي علاش عطاني الايرور. فغادي نعاودو نشوف نكبر هادو بعدا باش يبانلك شنو راني كندير هنا، ولا عين نكبروها من هنا نكبروها من هنا من هنا. قلنا دابا غادي نزيدو نكريو الميغراسيون بعدا هي الاولى، فمازال عندي عاود شي ايرور اخرى one to many كدا كدا شي doesn't have property inversed by available mapped by. الله يعفو علينا، عاوتاني راني داير غلط، فماشي inversed فعين دلتي عين، فهنا ماشي inversed وإنما mapped by. صافي الباتري بدا كيصوني، عرف بأنني راني ديسك هنايا. باش كنبدا كندير بحال هاد الأخطاء كنعرف بأنني صافي الباتري فابل. المهم غادي نحاول نزيد ما يمكن افونسي شويه، إلا حسيت براسي عييت صافي غادي نوقف. فهي ساكسيس الميغراسيون تزادت، فغادي نمشيو للطابل اللي هي ميغراسيون هنايا، فغادي نديرو بعدا اكتواليزي هي تزادت هنا ميغراسيون، فغادي يكونو فيها يعني لي دو ميغراسيون. فعندنا اول حاجه كريي ستابل يوزر، يعني نكريو طابل يوزر، ومن بعد عاد غادي نزيدو عاوتاني في البوست في لاطابل بوست غادي نزيدو فيها اليوزر ايدي. فهادو دابا جوج ديال لي ميغراسيون تجمعنا في الاخر في ميغراسيون وحده. علاش؟ حيت انا درت يعني حيت انا درت لا رولاسيون في نفس الوقت، ف ماشي مشكل. المهم غنديرو ميغريت ونتمناو غير انها تدوز ما يعطيناش عاود شي ايرور. فدير يس هنا كرييت طابل يوزر، فهو دابا كيكريي لا طابل كرياها، هو زاد اليوزر اي تي، فصافي كلشي زاد كلشي داز. فغادي نجي لهنا ندير باركورير، نلقاو بان اليوزر اي تي فغادي تزاد في هاد لا طابل اللي هي بوست. فدابا غادي يكون خاوي حيت ما فيه والو، ها هو تزاد فيه النال. وإلا جيت لاباز دو دوني ديالي فماشي هنايا، انا رجعت لاباج اندكس. فإلا جيت لاباز دو دوني ديالي غادي نلقاها هي طابل يوزر تزادت. طابل يوزر فهي يعني فيها اليوزر نيم الباسورد الايميل والفول نيم. فدابا ملي زدنا يعني الميغراسيون فاش خصنا نعمرو فيها يعني نزيدو دي زوتيليزاتور ونزيدو معاهم يعني نزيدو دي بوست ونزيدو معاهم ليوتيليزاتور. فقلنا باش كنديرو هادشي فغادي نزيدو بعدا واحد الفيكتشر، اولا بلاش كاع بلا ما نزيدها كاع، نخدمو غير بهاديك اللي عندنا نجمعو فيها كلشي بلا ما نضيعو الوقت. راه عندي انا هنايا هاد البوست فيكتشر،
فنقدر نخدم غير بها كاع ونجمع فيها يعني اليوزر مع ولا نخدمو بالاب فيكتشر، هي اللي نخدمو بها كاع، نخدمو بالاب فيكتشر ونجمعو فيها كلش فراس. بقى هادشي يعني ديجا يعني درتو درناه فداك. فانايا هادي خليها خاوية كاع مدير والو. غادي نجي لهنا الاب فيكتشر. هنايا غادي نحيد هادشي، هاد لود خليها هكدا مفيها والو. غادي نزيدو واحد الفونكسيون وحدة فانكشن لود بوست، وهاد لود بوست غادي تاخد واحد الاوبجيكت ماناجر نفس هداك اللي كاين فوق ماناجر ونسميه ماناجر. هنايا غادي نجيو غادي خصني ايضا نريكيبيري داك سلاغيفاي غادي نخدم به. ودابا غادي نعاودو نزيدو دي بوست اللي هما جدادين غير داك لي بوست اللي كانو تما باش تزاد معاهم حتى اليوتيليزاتور اللي زادهم. فعندي هنايا اللود بوست. فداخل اللود بوست فخصني عندي ديجا راه عندي يعني السيتر ديال البوست اللي فيها السيت يوزر، فغادي نقول السيت يوزر. فدابا لحد الان مازال ما عندي لا يوزر لا والو حتى نزيد يعني فغادي نزيد الفونكسيون اللي غادي ندير بها اللود اليوزر. فغنزيد يوزر، فغير يوزر واحد غادي يكون عنده كاع لي بوست مؤقتا في انتظار ما نزيدو ديزيتيزاتور اخرين. وهنايا غادي نريكيبيري الانتيتي بوست وايضا يوز اب انتيتي يوزر. فغادي نحتاجوهم بجوج، كنريكيبيروهم بجوج. هنايا لود بوست، هنايا غادي نردوها لود يوزرز. هنا ما غنحتاج لا سترانغيفاي لا هادي. هنا ما غاديش نخدم بالبوكل حيت غنأجوتي غير يوتيليزاتور واحد. هادو غادي نخليهم هنا. هاد بوست غادي نبدلها ونردها يوزر. هنايا غادي تولي يوزر ماجيسكول، وهنايا هادي ما عندي ما ندير بها. فهنايا عندي نعم سيدي غادي نقول سيت يوزر نيم، وهنا في اليوزر نيم فما غيكون هذا والو. غادي نديرو الصمادي بعد 2 مثلا. هنايا في السيت كاين سيت يوزر نيم وكاين سيت فول نيم.